السلام عليكم. الاغلبية ديال الناس اللي يلا خداو الدبلوم تقني متخصص كيكونوا تالفين وما عارفين شنو يديروا. فهاد la vidéo غادي نتكلموا على الافاق المفتوحة في وجه هاد الفئة. ملي كتكون واخد ديبلوم كاينين بزاف ديال التوجهات اللي تقدر دير. اولا الاجازة المهنية او ما يسمى حاليا باجازه التميز اللي هي licence d'excellence، اللي المدة ديالها عام واللي كدار في les facultés des sciences ولا polydisciplinaires. ثانيا cycle d'ingénierie اللي المدة ديالو 3 ans واللي ممكن يدار في les écoles privées ولا publiques. ثالثا التوجه الى سوق الشغل سواء في القطاع العام او الخاص. رابعا التركيز على les stages، les auto-formations، les soft skills باش نهيئ نفسي بشكل جيد لسوق الشغل. في الفيديو المقبل غنتكلموا en détail على licence d'excellence.